75، 75. هي ادفع اجر. زينب ممثلة ويانا، نزلناها بالشارع وعرضت غسالتها للبيع. بس اليوم احنا من نمشي بالشارع ونشوف بنيه شابه او مو شابه، بنيه واقفة بالشارع وعارضه شغله من شغلات البيت على الرصيف بالشارع بمكان يمرون من يم الناس، وخاله قطعه: ابيع الغسالة حتى ادفع الاجار مال هذا الشهر. زين ليش؟ وشنو ردة فعل الناس من يشوفون هاي المرة واقفة بالشارع وعارضة غسالتها للبيع؟ ليش عارضة غسالتك للبيع؟ وين زوجك؟ اخوتك وين؟ ما عندكم واحد يصرف بالبيت وانت تقعدين بالبيت معززة مكرمة؟ خلينا نشوف. لا انا ما اخذ فلوس، بس انا اريد ابيعها لان محتاجه واريد ادفع اجار. لا حبيبتي، لا لا لا. انا وياك نفس الشيء، انا انا وياك نفس الشيء. وقفت لها ما تعرفها هي منو، بس حستها انه هي محتاجه مساعدة، لان اليوم الانسان من يطلع شغله من البيت وعارضها للبيع اكيد فد اكو جبل من الهموم اللي على ظهره ودفعته انه يعرض شغله من شغلات البيت، شغله كلش ضرورية، بحيث هي طلعت الغسالة حتى تبيعها. هذا ايجار واحد، ايش قد ايجار؟ 150، بس ما اخذها. ايش قد اجارك؟ لها 150. انا اريد ابيعها. لا والله ما اخذ. لازم انا هم الحين متصل. لا. في دعم. لا لا. لازم اخذي. ها؟ لا بس ابي ابيع الغسالة اذا تعرف من احد يعني ما عنده ويريد يشتري. لا والله، يعني اذا هاي انا اقدر. لا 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 لا. والله ازدياد والحسين، والله ما لا لا لا. ايش قد تحتاجين؟ ما في شيء. انا انطيك شنو انتو؟ شنو هذا؟ ليش هذا لو توقفون وانا انطيك وما يقبلون يشتروها؟ هي الحلوة انهم ما يقبلون يشترون غسالة. ايش قد الاجار؟ 150. هاي 150. اهم شيء ترجعين للبيت. بوقتها بوقت التصوير كانت الدنيا مطر والاجواء كلش باردة، ومن يشوفون بنيه بهذا الوضع وبهاي الاجواء وواقفه بالشارع وعارضه غسالتها للبيع، الموضوع عند العراقيين مختلف. عليكم السلام. ليش ما تطولين المطر؟ ها؟ ليش ما تطولين المطر؟ ليش هاي شو مسوي عليك؟ ما عندي فلوس اشتريها. ليش هذه؟ الله اكبر. جاها يبيع شمسيات، طفل بالشارع بالكورنيش يبيع شمسيات، شافها واقفة والمطر فوق راسها، قالت له ما عندي فلوس اشتري، انا عارض الغسالة للبيع. قال لها هاي هديه الك. شنو انتم؟ ليش؟ وانت طفل صغير ايش علمك؟ شنو انتم يا عراقيين؟ حتى الاطفال عندهم غيره؟ مستحيلة مستحيلة بهذا البلد تشوف الغيرة موجودة من الاطفال وحتى الشياب. ايش تسوون؟ انا لا ما اخذ فلوس، لا انا ابيعها اذا اريد، ما اخذ فلوس. ما عندك غيرها؟ ما عندك غير هذا الشيء؟ هو جاي يبيع غراض البيت على مود ادفع اجار. ويلي. لا انا ما اخذ خويا، ما اخذ فلوس انا، لا لا ما اخذ، ما هاك ما اخذ فلوس. هذا خلى الفلوس وراح. ما اخذ فلوس، ما اريد فلوس، لا خلاها على الغسالة وراح. اهم شيء ترجعين للبيت. لا ما اريد، ما اريد، ما اخذ، لا لا ما لا لا تريد اخذ الغسالة بدالها؟ لا ما اريد، ما اخذ. والله اخذيها. ما اخذ. اعتبريها من اخوك. ما اخذ. الله، قولها اعتبريها من اخوك، اخذيها وارجعي للبيت. ما اخذ. اعتبريها من اخوك، اعتبريها من اخوك. ما اخذ. احنا مع اخوانك. لا ما اخاف، ما اخاف، لا لا. اخذيها والله. شبكتنا تغطي العراق من الشمال للجنوب. انترنت ضوئي 29 ألف بس، باستقرارية عالية وسرعة حقيقية. اتصل بمركز خدمة المشتركين هسه على الرقم 6119 وخليك وطني. قد ايجارك؟ 150. البصرة منه؟ زين ماشي، نقدر احنا نتواصل ويا هذا الرجل ابو البيت ويدفع لك الايجار؟ انا ما اعرفه، يعني انا كان رجلي قبل هو اللي يعني. الله اكبر، الله اكبر. يقولها ناقف وياك وانطينا رقم ابو البيت اللي هو مأجر لك، واحنا نتواصل وياه ونتصل عليه، وانت بعد ما لك شغل، الاجار احنا ندفعه ويا ابو البيت. حقيقة اللي دا سووه ماكو واحد يسويه، وليش دا اسويه اذا اني امكانيتي او انا موظف واستلم بالشهر 400,000 وصادفني مثل هيك الحالات فد حالتين بالشهر او حاله بالشهر، شنو اللي يجبرني انا اشيل 300,000 وادفع لشخص او لامراة انا ما اعرفها، بس لانه عراقي، بس لانه هو عنده غيره، هو سخي كريم، واقفين ومضيعين وقتهم، وممكن عندهم شغل، وممكن اهلهم ينتظروهم بالبيت، والدنيا مطر، هم واقفين وياها دا يستفسرون من عندها انت ليش واقفة هنا وليش عارضه غسالتك للبيع؟ تريدين فلوس؟ احنا موجودين ونقدم لك فلوس. شنو ممكن اضيف؟ شنو ممكن اقول على اللي دا يسووه العراقيين؟ لا اخذ، لا. اخذيها. ما اقدر. تفرج، ماكو واحد ما يمر بضيق، تفرج حبيبتي. ما اقدر، ودعت جهلي، ودعت جهلي، ما اخذ، ما اخذ والله، ما لا لا لا. بدون لا تبكين، والله تبكين وياك. ليش؟ ويلي، لا تبكين، راح تبكين وياك. بدأوا يحضنوها، تأثروا عاطفيا بهاي الحالة. هم ناس مارين من يمها، ما يعرفوها، بس بدأوا يحسسوها بالأمان، يحسسوها انه احنا موجودين وياك، انه انت لا تشيلين هم، انه انت لا تحزنين، تريدين فلوس، واقعة بمشكلة، واقعة بضيقة، لا تخافين، احنا وياك اخوتك، انا اختك، واليوم اساعدك. هو ايش قد ايجارك قلتي؟ لو اريد اقدر اطلب واجيب اكثر من، بس انا ما اطلب، ابيع سلعه من البيت وما اطلب، لا لا لا. انت انا والله مثل كم مرة تمشي. تقولها انا همتين، انا حاسه بالاحساس اللي انت تحسيه حاليا، انا هم قاعد اجار واريد اساعدك، اقدم لك مساعدة. الله فرجها علي، اخذيها ودفعي ايجارك. اخذيها، اخذيها والله تفرج وداتك تفرج. لا. اخذيها والله ما رجعها، اخذيها والله ما رجعها. اخذيها والله ما رجعها. هم دول العراقيين قفلت بعد الا تساعدها وتعطيها فلوس. احنا مرينا بهيج شيء، وانا مريت بهيج شيء، وعندي اجار وتفرج، خلاص والله ما رجعها، تاخذين فلوس وترجعين للبيت. اعتبريها من اخوك. اعتبريها من اخوك، شايل فلوس بيده يقولها اعتبريها من اخوك. فين اعطيك اكثر من عندها؟ لا لا، انا ما تريد اخذ الغسالة بمكانها، لا لا ما اخذ. وعلي ما شايل. يا بعد روح، يقولها وعلي ما شايلين فلوس الاجار هسه، والله لا شايليهن نعطيك اياهن، تاخذي هذن اللي عندنا هسه حاليا، روحي مشي بيهن وضعك، والله ما شايلين. ما اخذ، لا والله ما اخذ، قاعد جهالي، لا ما اخذ، تريد اخذ الغسالة بمكانها. شبكتنا تغطي العراق من الشمال للجنوب. انترنت ضوئي 29,000 بس، باستقرارية عالية وسرعة حقيقية. اتصل بمركز خدمة المشتركين هسه على الرقم 6119 وخليك وطني. قولي لي، قولي لي والله شنو محتاجة؟ اكو رقم على مود تقدر تتواصل وياك وناخذه؟ لا لا لا. والله موجودة أنا هنا، من هنا لليل. لا والله لا، قولي لي اعطينا رقمك على ما عندي رقم، يعني عندي ابني وابني عنده مدرسة وما اقدر اخذه منه يدرس عليه. هي ما عندها مشكلة، ندفع احنا للايجار. لا انا ما اريد احد يدفع لي ايجار يعني. لا شنو تردين؟ يعني تروح تقول لي شغل ما يخالف، انظف شيء ما عندي مشكلة. زين هذا غسالة المدن. مالتي مال بيتي. اوكي لا فينا نعطيك فلوس الايجار وخلاص. اي ناخذ احنا غسالة نعطيك فلوس الايجار. وخلاص رجع للبيت. انا راح اعطيك مال 3 اشهر اذا هاي، انا راح اعطيك مال 3 اشهر اذا هاي.